بابا انت عندك سلاح وهو عنده مسدس، المسدس يقتلك، مسدس. مسدس يقتلك. عندي ابو طبيبته وعلاج وتتينه ومسدس وكرتون. مسدس. اديناك بهاي، اديناك بهاي. انا والله شباب، شو اخباركم؟ مش على فيديو جديد. انا حتى تبطلون. بس لا تعميني، لا تعميني، بس اتحداكم تبطلون 200 لك، اتحداكم الطبع عماء او الطلوع. ايش حصل؟ اتحداكم والله، اتحداكم والله اتحداكم. لا صبعي بس، صبعك لا يطب بعيني، صبعك. اتحداكم اتحداكم. هلا والله شباب، شو اخباركم؟ بابا كم والله، سوي مقدمه، سوي مقدمه فدوه، سوي مقدمه. يلا حبيبي. اتحداكم اتحداكم. هلا والله شباب، شوف بابا، يلا عوف. هلا والله شباب، نغلس فيديو اليوم. طبعا نزلنا انا بدنا نتونس ونجلد. طبعا هو صار جلد، بس صار جلد مو بال game، لا صار جلد هنا وبهاي الغرفة. تعاركنا انا ودانيال وصار جلد. اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك، ما بقى شيء على 600,000، شيء قليل ونوصل 600,000. اذا ما مشترك اشترك، فعل جرس التنبيهات، وشوفوا لنا هذا ال intro الجديد ما ادري شو اسمه. bye bye. خط الطيارة على المطار. مو علي. هنطب للمطار لو ميتين لو عدلين، ما نكمبر هالمرة. جبنا عمرنا كمبر. حلو؟ هالمرة نطب للمطار. شو اسوي؟ ويا من احكي انا؟ ويا من احكي؟ قوم بالك ارجع اسولف وياك. لان الباب. المطار. ايه بس على كيفك، بس على كيفك، على كيفك، على كيفك ابن المطي، على كيفك. اسمعني. انا ارجع. واقف اقول لك خرب من مواد. اسمعني اسمعني اسمعني. اسمعني انت يلا اسكت، لا تحكي بابا. يلا حزن، حزن. يلا 1 2 3. لا تعرف في دبي. ولا استنى. يلا يلا ركز وياي، ركز. ما اريد اموت دانيال. دانيال اليوم والله العظيم game ويا game واحد العب وياك، لو ميتين بهذا ال game لو عادلين. لا تضل كل ساعة كذا. اسكت. اسكت اقول لك. اسكت. باوع دانيال، ولك باوع صارت، ولك يا ايش قد، شوف ايش قد. تعال تعال. دانيال طب طب اخذ سلاح، طب طب بسرعة طب. ليه؟ طب طب طب. ولك يا اقطع الوسطى. بابا انا اعطيناك. امشي امشي امشي. انا قدامك ناس، انا قدامك ناس. تعال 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 تعال. بابا انت عندك سلاح وهو عنده مسدس، المسدس يقتلك، مسدس. مسدس يقتلك. مسدس يقتلونك المطي. دم. اقعد هنا. طقنا بعيني خرا بيك. اكبر noob والله العظيم انت noob، انت عندك سلاح. لا دوس ردي دوس. طقنا بعينه والله، طقنا يا ولد بابا. ليش بابا؟ عليك لا بابا ولا بابا ماما، اسكت. يلا noob، انت ايش عندك؟ ايش كان عندك سلاح؟ ايش كان عندك سلاح؟ بس عليك الله كان عندك سلاح. لا لا مو توتكن، لا كان عندك سلاح ثاني رش. شنو هو؟ لا تكذب علي احكي. بابا هو عندي ابو طبيبته وعلاج وتتينه ومسدس وكرتون. مسدس shotgun؟ زين عندك shotgun هو مسدس، يعني لو طاقة طقه واحدة بال shotgun هو يموت. خليك تلك مسدس بابا؟ اي. انت لاعب زربه انت. لا ما تعارك بال game. ولك لا تطيح لا تطيح. طارت طير هم بالمطار، هم على المطار. هناك بين السلم. سرفن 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 سرفن. دنه دنه دنه. يا ولد هالمرة صدق يا ولد لو اكلت لك. يلا عنا هالمرة اذا ما مت اللي يموت اول واحد هو ينقتل. ها والله يا ولد اللي يموت اول واحد ينقتل. ها okay؟ ما لك علاقة، اللي يموت اول واحد ينقتل، okay؟ يلا بعدنا ما بعدين. نصيحة لك غير كمبر احسن لك. هلا بس شوف لان بس تموت. ما كبر. لا بس يموت اذا ما تضرت هنا اشوف. هلا كبرت هنا اترك. بس شوف انت من تموت اشرد احسن. لا احسن والله اترك. يلا حبيبتي يلا انزل انزل ولا انزل. اسلح اسلح اسلح. وخر وخر. اخذ السلاح. ولك داريون. تعال امسك امسك. انزل داني. انزل دانيال. انزل ابوي يقتلونك. تتواكدني. تعال انزل انزل. حبيبي يلا هنا واحد دانيال. ما تطلع. تعال يا امي. انزل. هرب منا دانيال. يلا بلا اشوفك شو جو جو دانيال. بس بس انت هم جبتك بابا. لا لا شنو فكرتك انا. انزل انزل انزل. لا شطوح خرب يومك. لا لا تطيح. ابو انا اخرب وجهك يا ولد. اديناك بهاي اديناك بهاي. ايه؟ اديناك بهاي. لا تطيح لا تطيح يا ولد. في مال لا انتهى فيديو اليوم. bye bye. انا طفي الكاميرا. انت ايش رايك؟ تعال لك تعال. تعال بابا تعال دانيال بس تعال لك تعال. سد الباب. والله انت لحد الان من الضربة ذيك غير انا اول واحد متت غير تقتلني هذه بعد فاتت مشكلتك حبيبي. لا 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 راحت يا ولد. مشكلته ما قتلني. دوس رجل. ما مشكلتك بابا. لا لا شنو فكرتك انا. الانستغرام فوق راسك. تقول صار بالفيديو، صار ايش عليك بالفيديو؟ صار بالفيديو ردة فعل. ردة فعل يا ردة فعل. قضينا عرق game كامل قضينا عرق. والله من اطقطق بالكوتر انا تركت حافظتني. والله شباب لا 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 حفيتي. اوقف اوقف يا معود. قلت لك اتحداكم والله اتحداكم اتحداكم اتحداكم. يلا.